السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي من قناة العراق الغيور. شوفوا شباب، هاي المشكلة متعدد لاعبين. هاي الصورة شوفوها هسه اللي راحت، متعدد لاعبين يقوم يوقف على الصفر ما يحمل. شباب، الحل كما في الفيديو، تابع الفيديو للاخير. شوفوا شباب، اول شي انا هسه طبعا متعدد اللاعبين عندي شغال. اول مرة تطلع متعدد لاعبين، تدخل عند اخر ايه، تدخل على علامة السماعة، تدخل على علامة السماعة. شوف شباب، هسه ادخل عليه، هاي علامة السماعة، هاي ايه، هاي تدخل عليها، تخليها تحمل تكمل. طبعا هاي الطريقة مضمونة ومجربة اكثر من 3 مرات. لما تحمل هاي تطلع من علامة ال X اللي اقصى يسار الشاشة، تطلع منها، راح تحمل اللعبة على جارة على الاتصال. لما تكمل ينفتح مع متعدد اللاعبين. العفو، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا شباب، متعدد اللاعبين تقوم يصير عندك شغال. شباب، حشرة عندي. المهم نسيت السالفة. شباب، هنا جودة الفيديو فاشلة، فحطوها على وضع العريض. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسى الاشتراك في القناة. في امان الله.